زين منو المسؤول اللي مسيف صورك بتليفونه ويدز بيهم؟ ما راح اقوله. مسؤول معروف وسياسي. كلش معروف، صورة يوميا يتداولوهن والناس يعني حطت لهم شأن. زين صدق امك كانت راقصة باليه؟ ماما كانت تمارس، مو كانت راقصة باليه، كانت تمارس الباليه. هو يعني ماما كانت تعزف على باليه. البيانو من اعلى يعني واصلين. فماما يعني وراثة الجمال. اي بابا وماما حلوين الحمد لله والشكر. زين ليش ما تقولين وين انولدتي؟ دائما تقولين خارج العراق. احتفظها لنفسي بعد كافي، ما اريد أقولاني؟ اقولن. لا ما اريد حتى دولة أقول. بآسيا. ممكن ما اقول بشرط واحد. ما حبيتك. ما اقول بشرط واحد. شنو هو؟ اذا حصلت بوسة مثلا. okay راح اعطيك بوسة. نخلص من لسانك أكبر هسه. جائزة من كل الأسرار. مع السلامة. مع السلامة.